شريف، السلام عليكم. عليكم السلام. تعطيني شي شريبه، الله يجازيك بخير. وشنو؟ اعطيني اخويا نغسل بعداك، الله يرحم والديك. مرحبا سيدي. جزاك الله خيرا. الله يكبر. وكي داير شريف؟ الله يحفظك. كي داير مع الصحه؟ والله الحمد كلشي لله. بخير؟ الحمد لله. الوليدات؟ كلشي بخير. امورك مزيان؟ واش مع كلشي يقول الحمد لله ونشكرو. بنتي ليا شتك بحال مقلق شويه. واش غدير، خدمة ما كايناش في هذه البلاد، ضرنا تعيينا ما نخدموا. عندك العكس، ماشي ما كايناش الخدمه. علاش عندي العكس؟ عندك عكس. انا انت وجهك راجل طيب وكل شيء وحبيتك لله، بغيت نقول لك في سبيل الله عندك عكس. علاش هاد العكس؟ العكس اللي عندك اخويا هو شي واحد داير لك العكس على الخدمة وعلى الرزق، ما يتجمعوش لك عندي الفلوس. واحد المراة معكسه ليا، الله يبكي عليها. ياك انت سميتك مصطفى؟ سميتني مصطفى. والوالدة سميتها فاطمه؟ اييه. واش هذا الكلام صح ولا ماشي صح؟ هذا الكلام صح، عندك صح. وديما غادي جاي هنا في الطريق؟ ديما غادي جاي هنا في الطريق، نقلبوا على خدمه، كلشي. كتقلب على الخدمه؟ كنقلبوا على خدمه. هز هز القريعه، هذيك المية هي اللي لاقاتنا في سبيل الله. مرحبا. هي هذيك المية اللي لاقاتنا في سبيل الله. شي هذا الراجل اللي جاي ها هو. اييه. هذا الراجل هذا انا نقول لك عليه سر، تا هو يا ميسر. ميسر. هذا ميسر، هذا الراجل ديما كنشوفه بعض المرات وراجل كيصدق وفيه الخير. اجي اشري اشري اجي اجي نقول. عليكم السلام. السلام، كي داير اشري؟ الحمد لله. سميتك عبد الرحيم ياك اشري؟ اييه. صحيحتك بخير؟ الحمد لله. امورك؟ الحمد لله. الوالدة سميتها رقيه؟ اييه. والوالد سميتو محمد؟ اييه. ياك، وامورك بخير؟ هذا الراجل ميسر ما عندوش العكس، ها انت. عرفت سميتو. هادشي بركة سيدي، بركة خدينا من عند جدودنا كنيسروا بها مع الناس. شوف اشري. oui. واشري. انا كنعرف هذا الراجل. لا. اشريف، انا راه ماشي كنسعى عندك، تحبني نسعى ولا شي حمام، محتاجش مرزاق والحمد لله، الفلوس والخير والبركه. والحمد لله. ها تشوف الحالة نقية، ها ما خاصنا خير. اييه. ولكن هذا الراجل نقول لك اش عنده، هذا عنده 4000 وال400 وعنده شي صريف فوق منه وعنده 4000 فيها واحد شريطه بالستيلو، ولا كذبت عليه يقول لي حشومه عليك. كاين هذا الكلام ولا كذب؟ جيب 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 جيب. ابو هالي، انا ابو هالي. اييه. ابو هالي اشتري، هات. ما كذبتش. شوف. هات اشتري. يا هذيك. والصريف اللي قلت لك هاك كذبت عليه. لا. وسير ارا نبارك لك في هذيك البركة اشتري. الله بسم الله. تهلا في الوالدة وراك مردي وديما تصدق، ارا واحد دريهم وسير. الله يرحم والديك. هادي فيها الخير، ما كنسعاش ها. عندك تحبني نسعى، سير بحال هذيك. انت عندك العكس، وباش نحيد لك ذاك العكس اليوم سلطني عليك ربي ولا قادنا هاد الميها. اييه. الميها اللي لاقاتنا اليوم غتحيد لك العكس وغتخدم. كيشوفوك راجل نقي ما يبغيوش يخدموا. ما يبغوش يخدموا. هي ما كيبغيوش يخدموا. سيدي نقول لك عندك واحد البركة فيها شي 10 11800 بالضبط، ولا عندك شي حاجة قول لي كذبت. والله كيفاش عرفتيه؟ كيفاش باش عرفتها؟ ولا نقول لك رانا شريف وانت تقول لي باش عرفتيه. دخلنا عليك بالله، تا عارفني معكس، عارفني عندي الفلوس. اش شريف؟ شحال عندي في واش جيبي؟ انا واش عمرك شتيني؟ اش يا خويا كيخلعني انا. شوف اش شريف، انا ما تعطيني تا ريال. اييه. الا عطيتيني شري انا ما غنقول لك لا سير جيب ولا اعطيني ولا دي ليا. مرحبا. الراجل عطاني درهم اش ساوي؟ اشري خبزه، حسب رزقك. لا حسب رزقك. هذيك اصاحبي انا حاسبها. يا راه نبارك لك فيها كيما بارك. خويا بارك لينا فيها. اوف اوف. ها انت غنخشيها لك في الجيب كيما خشيت الراجل في جيبو. اييه. ما تشوف فيها، حسب سبعة الخطوات وسير لقدام. سبعة الخطوات. سبعة بالحساب. صافي. ما تلافت لها وكلاها ما غتلقاهاش. سير على الله. اشري ما انت مالك اشري؟ حيدتيش الا بيتك. انت راه فلوسك راه درتهم لك في جيبك، راه هما في جيبك، انت ما كتخناك فيك جينا الشكوى. الفلوس في جيبي. درت لك فلوسك في جيبك، ما تلافت ما والو اشتري. والله يهديك. عيطت لك على جدارميه. الله ينعل الشيطان اشتري. انت شوارت. وانت الله يهديك اشتري، هادشي كاع ما كاين ما منو تحت. على عباد الله اللي داز. هاك الناس هما كاع يعرفونا، ما نصبت على حد حيد جلابية على شي وحدين خفتهم يديو لي رزقي من هنا. فلوسي في جيبي. جيبك ما تقلبهم ما والو، حسب سبعة الخطوات وسير الله يعاونك. واشري واجي نسوق لك كي داير بخير؟ انا ما عرفت فين شايفك انت. فين شايفني؟ ماشي ممثل. اييه. ثنائي الهلال ياك؟ اييه. ما عرفتكش في الاول، اسمح ما عرفتكش في الاول، اسمح لي الله يجازيك بخير. هاك هذا الرزيق ديالك راه ديته لك، ولكن انا ما نسعبكش انا كنت. وهادشي دابا وليدي تقول لنا ولاد الحرام انا ديتش لك رزقك. والله الا اش غادي نقول لك، لقيتيني انا فنان وعرفتيني وهذاك الشيء. رديت لك رزقك. على الجدارميه. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك، الله يرحم والديك، سامح. رزق على الله هنا. واش غدير؟ راه ما عندنا حرفه، اش غدير؟ الله يسهل عليك، الله يعاونك، ما تبقاش تدور في هذه المنطقة. انتوما الخوت، ترى الثنائي الهبال درتها بيه. مرحبا. اديت لي رزقه ورديته ليه. تحية للجمهور داخل الوطن وخارج الوطن، ومرحبا بكم، وان شاء الله ديما الجديد وهادشي راه كيوقع في البلاد. وان شاء الله غادي نتابعونا على القناة ديال الاستاذ جميل. شنو سميت القناه؟ حميد حميد. حميد حميد. ما كاين انا وكذا. مازال غتشوفوا معنا هذا الفنان وغيجيب لنا فنان اخرين، هذا من الافضل ديالو. غتعاون معنا ود الناس فيه الخير. وتبارك الله عليكم. تبارك الله عليكم. وهذا العبرة ماشي للضحك.